فارق الحياة بعد صراع مع المرض، لكن أعماله الفنية ونقاء قلبه ظلت راسخة في أذهان متابعيه وذويه، وهم يتحدثون عن حياة الفنان الراحل ريسان مطر الذي وافاه الأجل في إحدى مستشفيات العاصمة المصرية القاهرة قبل أيام. والله أنا عاصرته يعني آخر فترة، يعني ما كان حاسب حساب للدنيا كلها، يعني كان زاهد الدنيا تقدر تقول، يعني لا يهم، ما يفكر يعني يعيش يومه ويعيش حياته. لكن بالفترة الأخيرة يعني ألم به شوي المرض هذا، يعني أقعده، فابتعد عن الوسط الفني، ابتعد عن هذه، فكانت الفترة الأخيرة بالنسبة له صعبة، الله يرحمه. وأعزي أهل الفقيد وأصدقائه، وأعزي الوسط الفني برحيل هذا الفنان المبدع الذي ترك بصمات كثيرة، وخاصة في حقله الذي أسعد الكثير من الناس. ويعني في هذه المناسبة أيضا نتذكر جميعا ونحن في الغربة أن الإنسان لا يضمه أفضل من وطنه، ولا يحتفي به إلا وطنه. السفارة العراقية في جمهورية مصر، وبعد أن قدمت التسهيلات كافة من أجل نقل جثمان الفقيد الراحل، أقامت مجلس عزاء على روحه في مقر السفارة، مستقبلة العراقيين المغتربين ورفاق الراحل ريسان مطر ممن عاصروه في آخر أيامه. ما قامت به السفارة هو جزء من واجبها، وجزء من ما يمكن أن نقوم به بالمستقبل إن شاء الله، بالانفتاح على جميع العراقيين هنا، ولا سيما المبدعين منهم. والمبدع المرحوم ريسان مطر كان أيضا موجودا في الساحة المصرية، والسيد السفير بنفسه زاره المستشفى. كما قلت إن هذه ليست مبادرة، وإنما هو واجب البعثة أن تقوم بما يسعها تجاه جميع الرعايا العراقيين، منهم المبدعون وعلى رأسهم المبدعون وأصحاب الكفاءات. كان عزانا أنه المؤسسات الرسمية مثل سفارة جمهورية العراق في القاهرة، وزارة النقل، بعض الفنانين، بعض الأخوة، كانوا موقف مشرف حقيقة، وهذا للتاريخ احنا نقوله. يعني السفارة، كادر السفارة بالكامل، القنصلية، كانوا خطوة بخطوة مع الفقيد، سواء في المستشفى أو في بعد وفاته أيضا. وقدم الفنان العراقي الراحل ريسان مطر الكثير من الأعمال الفنية الناجحة في المسرح والسينما والتلفزيون، منها طائر الجنوب والدهانة والرصافي، قبل أن ينتقل إلى مصر، حيث اشترك هناك في العديد من الأعمال العربية مثل مسلسل فرقة ناجي عطلة ومسلسل قطط في المدينة. رحل بعد صراع طويل مع المرض، لكن ترك خلفه إرث كبير من الأعمال الفنية التي جعلت من الراحل ريسان مطر أحد أهم الفنانين في الساحة العراقية الملآة بالنجوم. لصباح العراقية زياد الخفاجي، القاهرة.